اخر ساعة دائما تصير بيها مواجهة مع الذات، والانسان طبيعته يهرب من المواجهة. يعني شلون يهرب من المواجهة؟ يعني انت اخر ساعة ايش سويته، اللي حكيته، اللي اصطدمت، لازم تكون مواجهة. بعض الناس يظل لازم التليفون الى ان يخفى حتى ما يدخل بهاي المواجهة، لان بس يذب التليفون يواجه نفسه. لذلك احنا ايش خلقنا؟ خلقنا توأم رقمي، إنه توأم رقمي نعبي له وكله اللي هو شخصيتنا بالتليفون. يعني حسن هذه متألم وعايش ألم، زين، وعنده مشكلة، يخلي له كوب مال قهوة ويطق صورة، شو يقول؟ صباح جديد. انت هذا اللي تغذية اللي شخصيتي انا على التواصل الاجتماعي اذا اغذيها من صحتي. فهذا المشكلة وين؟ هذا راح سيطر على اخر ساعة اللي يفترض هي يعني افضل ساعة للمحاسبة، افضل ساعة للقاء مع ذاتك، تريد تحكي، فاهم ساعة اخر ساعة.